بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للوسيط احيانا بيكون مركبين معانا هنا انترفيس اللي هو السفنجي ده في صنفرة الفيلر، واحيانا مش بنركبه برضك في صنفرة الفيلر. ليه؟ يعني هي مجرد اجتهادات، لكن الانترفيس معروف او الوسيط اللي بيركب هنا السوفت باد دي علشان خاطر تلف في البومبيهات وكلام من ده. انا احيانا ما بحبش استخدمها لما يكون معايا شغل معجون، يعني انا معايا مكان ده فيه معجون مثلا، بحب ان انا اصنفره بدون الانترفيس الاول او السوفت باد دي، اكن دي بتبقى صلبه شويه جامده تظبط معايا اكتر. وغير كده مثلا هنا في سوكه، لو انا مركب الانترفيس او الوسيط بيبدا يحمل عليا لانه بينام طري، حاجه طريه بتنام ممكن يكشف لي السوكه. نفس الكلام هنا اهو، ممكن يكشف لي السوكه هنا اهو. يعني لو هناخد بالنا هنا كده بصوا، مهما يضرب هنا في السن ده ما يكشفوش، لكن مع القرص يكشف طبعا. يعني احنا بنتكلم في حته اجتهاديه. بص اهو، ليه هو محمل هنا اهو. انما الانترفيس او السوفت باد دي لما بتركب، بص دلوقتي ركبنا الوسيط اهو، بص نيجي نصنفر، بص الوسيط بقى مخدم على السوكه ازاي، ونفس الكلام تحت هنا، بص مخدم هنا كده اهو، ممكن يكشف لك السن، ونفس الكلام هنا اهو زي هنا كده اهو، واخد بالك. لكن ينفع ممكن واحد مثلا يجي يصنفر يخلي باله يرفع الوسيط سنه كده اهو، ولكن انا يعني بصنفر الاول بدون الوسيط في الاماكن اللي فيها معجون، وبعد كده بفنش بالوسيط. يعني صنفره 320 مثلا بدون وسيط، وبعد كده 400 مع الوسيط وكلام من ده. يعني المكان ده فيه معجون يصنفر كده وسامبوكسه كده اهو، يتظبط معاك ان شاء الله، يبقى زي الفل. امتى البلوكه؟ ممكن تستخدم البلوكه ماشي في البومبيل زي كده، حاجه زي كده ماشي. يعني برضك دي ترجع حسب التعود يعني كتير وكلام من ده. لكن انت اللي انصحك بيه، حاول تخلي تعودك ولعبك كله او شغلك كله مع مكنه الصنفره. ربنا يكرمك، منجزه بصراحه. حاول يعني ما تخليش ايدك تشتغل كتير، الشغل كله يكون على المكنه. بص حتى تيجي بص في مكان زي ده، بص ايه، ما ترفعلكش على السوكه هنا اهو، ما تطلعش هنا اهو، لا. انما مع الوسيط تلاقي الوسيط كالك دي السن ده. بص رغم ان احنا بنصنفر، وبص هنا السن ده لسه فيلر ما تصنفرش ازاي، يجي مع الوسيط والصنفره اللي انعم من دي بقى. طب انا عايز اصنفر بوسيط عادي يا جماعه، احنا بنقول حته اجتهاديه يعني، مش شرط يعني. اللي عنده اي اضافه اي استفسار يسيب لاخواته في التعليقات. يا رب يكون في رساله مفيد، ما تنسوناش في دعوه حلوه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.